السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وانتم بخير متابعين الصفحة. النهاردة هنتكلم عن موضوع الشخير، انه بيؤرق ناس كتير. الشخير ليست من رفاهيات يمكن ان نعالجها او لا، لكنه قد يكون مصاحب بمتلازمة تسمى متلازمة انسداد مجرى الهواء اثناء النوم، لتؤدي الى نقص الاكسجين في الجسم، وتؤدي الى مشاكل كثيرة في القلب كعدم انتظام ضربات القلب، جلطات في القلب، ارتفاع في ضغط الدم، ارتفاع في السكر في الدم. لذلك يجب علاجها وعدم التهاون فيها. أسباب الشخير يكون نتيجة انسداد في الأنف، نتيجة تضخم في غضاريف الأنف أو اعوجاج في الحاجز الأنفي أو لحميات الجيوب الأنفية أو لحميات البلعوم الأنفي. وأيضا قد تكون نتيجة ترهل في سقف الحلق ونتيجة تضخم في اللوز، وأسباب أخرى كثيرة. لعلاج هذه الحالة يجب مراجعة طبيب متخصص في الشخير للكشف الإكلينيكي لمعرفة سبب ومستوى انسداد مجرى الهواء أو السبب أو المكان المسبب للشخير، وطلب الفحوصات من مناظير وأشعة مقطعية، وطلب معمل نوم لمعرفة نسبة الأكسجين في الجسم أثناء النوم، وعدد مرات انقطاع النفس في الساعة أثناء النوم، وعلى أساسه يتم تحديد العلاج المناسب.